3 سنين ديال العشره، 3 سنين ديال الحب والشوق والولف والخريج والدخيل، 3 سنين ديال السهير، 3 سنين ديال الحلوة والمرة والعشره، ضربتها كاملة في ال zéro. وعماني الطمع وبغيت نمشي بعيد وعموني الفلوس، ولكن انا ما كنبررش الخيانة ديالي. خنت العهد مورا هاد الشيء كامل، وما جيتش نقول لكم انا مسكينه ولا خنت ولا درت ولا عموني ولا ما عمونيش، حيت الخيانة ما عندها حتى شي مبرر. انا غدرت واحد السيد اللي كان شد معايا الطريق وكان ولد الناس وكان الله يعمرها دار وما عمره ما غدرني، وضيعت ليه 3 سنين من حياته. غنعاود لكم القصة والتفاصيل وتشوفوا فين انا صدقت وفين هو صدق. وانا غنعاود لكم هاد القصة بحال شي اعتراف بالذنب، ذنب كبير، وتاخذوا العبرة باللي مول النية كيربح واللي عمر الغدر ما عمره ما كيخرجوا الخير. انا هند وكنت كنبغي واحد السيد سميتو عثمان، تلاقينا في la fac ديال فاس ظهر المهراز تما، وحنا هو كان داير الشعبة ديال الرياضيات وكان فايتني بعامين ديال القراية، وانا كذلك كنا كنقراو تما، وكان هو كيبغيني وكنبغيه حتى انا. نشات علاقتنا بواحد الطريقة زوينه، كان غير كيراجع معايا وكنتلاقاو انا وياه في ال bibliothèque، وكيوريني هادي ووريني هادي. انا اللي كنت طلبته في الاول، وكان واحد السيد داخل سوق راسو مزيان، وكان ولد الجنوب ما كانش ولد فاس، وتا انا ما كنتش بنت فاس وبلا ما نقول المدينة. المهم بقينا انا وياه هكا كنتلاقى معاه ديما غير باش كيراجع معايا وهذا، ومسكين ما كانش كيخلي عليا جهد، وكان ذكي بزاف بزاف بزاف، وكان كيخلي وقته كامل وكيجي باش يراجع معايا ويوريني ويدير لي هادي، وكي كيقول لي ما تبقيش تخرجي، ما تبقيش تلمي مع البنات بزاف، راكي دايرة واحد الشعبة صعيبة، راه خصك تقراي، راه ما تنسيش انك هنايا وبعيدة على والديك باش تقراي. كان راد ليا البال مزيان، كان كيدير ليا بحال شي اختو الصغيرة، واخا هو كبر مني غير بعامين. وكان هو دوك الناس اللي القميجه مسدودة كاملة، جين وسبرديله وال cartable، كتشوفيه تقريبا بنفس اللبسه، جاي غير باش يقرا، ما عنده لا ها ولا ها، ما كاين لا سنسله لا خاتم لا شعر واقف لا شي سروال مقطع. ديما كان كيلبس هذيك اللبسه basique وداير داك ال cartable وغادي وعينيه حاضرهم في الارض، وكان كيقرا مزيان، كان معروف في ال section ديالو، كيقرا الشعبة ديال في الشعبة ديال الرياضيات وكان احسن واحد تقريبا. المهم كان عثمان كيراجع مع الدراري كاملين، كاع اللي محتاج شي حاجة كيوريه، اللي كي préparer في la licence، اللي كي préparer لهادي كلشي هكاك فابور. وكان معروف بلاصتو، كيكون جالس في واحد البلاصة في ال bibliothèque حاط حداه كتوباتو ودفاترو وخدام. عجبني هذاك السيد بزاف وانا اللي تقربت منه. طورت العلاقة ديالتنا في العام الاول، صافي لقينا بعضياتنا ولفنا بعضياتنا، وانا تبعت النصائح ديالو وليت مقابله غير القراية، ما بقيتش كنديها في خرجي لهنا ديري لهنا، خرجي مع هاد البنات ديري مع هاد البنات. كل ما كانش هو ما عمري انا ما غنشد هذيك la licence. بقينا انا وياه عام الاول، العام الثاني، العام الثالث، وكمال. انا جلست شديت la licence وانا نرجع لدارنا 3 سنين. قلت لها انا غادي نرتاح شوية ومن بعد غادي نكمل، ولا نمشي نبقى ندير السوايع ولا ندفع مدرسه الاساتذة، شي حاجة بحال هكا. هو ما عجباتوش الفكرة، وفي نفس الوقت قال لي ما غنضغطش عليك، خليك، انا اصلا هو الراجل وانا اللي خصني نبدا نصرف عليك. عثمان ولا كيدير جهدو اكثر من الاول، زير الصمته مسكين. كان كيبقى فيا ملي كنت كنجي عنده نشوفو كنلقاه صافي ضعاف، حنا كودخلو عينيه طاحوا، ما بقاش كياكل، القراية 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 بزاف. كان قال لي انا بغيت نمشي نكمل بعيد، ندير الماستر، ندير ال CPR ولا المدرسة ديال الاساتذة، نتخرج نخدم ونجي ناخذك، صافي خصني نتزوج بك. وكان قلت لكم واحد الانسان معقول، ما عندوش غيتصاحب معايا وغيخليني ولا غادي يمشي لشي بلاصة اخرى ولا، نهائيا وابدا. وكان كيسول فيا ديما، واخا مسكين كان غير كيقرا وما كان ما فحالوش، ما عائلته ما لابتش عليهم، ولكن كان كيعيط ليا وكيقول لي واش خصك الفلوس غير قولي، وكيصيفط ليا بداكشي اللي قد عليه، وكيصيفط ليا les recharges. كيتهلا فيا مسكين، ما كيخلي عليا حتى شي جهد، وكيغير عليا بزاف. ملي كنجي عنده الفاس كنتلاقى معاه غير هكا في قهوة ولا شي حاجة وكنرجع في حالاتي، كيدير ليا بحال شي بنيته صغيرة، كيبقى رد ليا البال، عندك البرد، عندك هذا، عندك هذا، وخلص ليا المركوب وكل شيء. مسكين كان هذاك السيد، ما عرفتش شنو غادي نقول باش نوصفو لكم. المهم واحد الانسان معقول بزاف، متدين، كيصلي، مرضي الوالدين، داخل سوق راسو، كيقرا مزيان، كلشي فيه. انا. اللي ما صدقتش. مورا هاد العشرة وهاد الشيء كامل، صحابنا كاملين كيعرفونا في la fac، فلان مع فلانه وفلانه مع فلان، عثمان وهند. انا فاش بقيت في دارنا وليت كنخرج مع البنات، سير لهادي، سير la côte، سير البحر، خرج جلس. ايوا كان عاجبني راسي. انا ما زويناش ما خايباش، عادي، جايبه التعادل بحالي بحال اي بنت مغربيه، ولكن كنت مغروره. لما هضر معايا شي راجل كنقول صافي انا هي اجمل وحده في العالم. بقيت كنخرج مع شي صحاباتي غاديين جايين، كل مرة نجلسوا في قهوه. بعض المرات كنكونوا جالسين في قهوة تيجي شي واحد كيتصل علينا، كنهضروا معاه، هادي كيخلص وهي غاديه. ملي كتبقى تدخل في ديك الطريق غير بشوية بشوية حتى كتزعم. في هاد الخرجات ديالي سير واجي سير واجي، تلاقيت مع واحد السيد كبير في العمر، الا ما عنده تكون عنده شي 65 ولا 67 عام. فاش يلاه شفتو هادشي اللي توقعت انايا. تلاقيتو وكان كيتمشى حدا la côte، وكان لابس الشورت وواحد القميجه، وكان باينة فيه لاباس عليه، شعرو بيض، شعرو ماشي كله بيض mais مخربق بالبيض والكحل. ويتصل عليا، انا كنت مع صاحبتي، كي دايرة مادموزيل؟ لاباس ça va الحمد لله. وبقيت كنهضر معاه، شفت السيد باين عليه لاباس عليه، عجبني الحال. ايوا الا بغيتو قال لي نديرو شي دويره ولا نجلسو في شي قهوه. بقينا كنضحكوا انا وصاحبتي، قالت لي صافي يلا نجلسو معاه. مشينا جلسنا في واحد القهوة على la côte، وقال لنا شنو تشربوا؟ خدينا عصير انا وياها، وقال لنا ضروري تاكلوا شي حاجه. لا لا بدا غتاكلوا، بقى كي insister. دانا لبلاصه اخرى تغدينا فيها. فاش دانا قال لنا تركبوا في الطوموبيل. طلعنا في الطوموبيل لقيناها توارق، واو اش هاد الطوموبيل، شي حاجة واعره. ركبنا، ركبت انا حداه هي اللور، زيد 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 زيد. دانا لواحد ال restaurant ما عمرنا حلمنا تندخلوا ليه انا وياها. دخلنا صافي، هو يقول لي عطينا النمري، عطيني نمرتك. عطاتو نمرتي وعطاتو هي نمرتها. جاتني الغيرة مع ما بغيتش صاحبتي تعطيه النمره. صافي كنت كنقلب على شي طريقه باش نحيد ليه نمره صاحبتي. هي ديك شدت عنده التليفون فاش كنا طالعين في الطوموبيل، قلت له عافاك راه تليفونك نبدل لك السمية اللي درت لك لهذا، دير ليا الكود. دار ليا الكود، دخلت مسحت النمرة ديال صاحبتي، خليت هي ديالتي. هي هذيك كتبت فيها هند سميتي نيت. صافي فاش هبطنا قالت لي صاحبتي وانت دابا عثمان وكذا غيبقى فيه الحال. قلت لها صاحبتي هو راه عثمان في القلب، هذا راه غير باش نتفلاو نخرجوا شوية ن profiter يو، اما عثمان راه هو راجلي، هو اللي غنزوج به. صافي بقيت كنكذب على راسي. عيط لي هذاك السيد مورا يومين، هذاك الشارف تلاقى معايا، مشيت عنده لبست كسوه، تهليت في راسي، قديت شعري، درت احسن حله. وسبحان الله العظيم عيط ليا عثمان قبل ما نخرج، قال لي الو هند لاباس عليك، كي دايرة، فين راكي؟ قلت له انا في الدار، فين غنكون؟ قال لي واش خارجه ولا شنو؟ قلت له لاش هاد الاسئلة المفاجئه؟ قال لي غير ما عرفتش بغيتي نسول وصافي، يلا الله يعاونك. قلت له صافي يلا بسلامه. شديت داك التليفون درت له silence، كنتسنى غير يعيط ليا الشارف باش نتلاقاه. عيط ليا الشارف، درت معاه البلاصة، طفيت التليفون وبقيت معاه من الصباح تقريبا مع 2 حتى 12 د الليل وانا معاه. صافي وانا والديا ما كانوش كيحاسبوني فين خرجتي ولا فين ما خرجتيش، صافي راه المدينة معروفة كيخرج فيها بنادم حتى الليل ماشي مشكل. ايوا بقات هذيك الخرجات تزيد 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 تزيد، طولات لمدة شي شهرين وانا مصاحبه معاه وكنخرج معاه سير لهنا، وكيتهلا فيا، يشري ليا السلسلة ديال الذهب، يشري ليا الشكلاط، يشري ليا اللي قلت ليه كيشري ليا، اللي قلت ليه تليفون بدلو ليا. صافي عثمان بدا كيلاحظ انني ما بقيتش كنت connecta معاه ولا نهضر معاه بحال الاول، ما بقيتش كنقول ليه غنجي عندك، فوقاش غنجي عندك، توحشتك، ولا كيحس مسكين بها. هذاك الشرف proposa عليا الزواج سمحوا لي، قال لي الا بغيتي تزوجي بيا راه غندير لك وغنفعل لك وغنترك لك، انا عندي اليخت، انا عندي الفيلا، انا هادي، انا كنمشي كنسافر. جبد لي التليفون كيوريني البلايص، كيمشي لفرنسا، يمشي لماليزيا، يمشي لتركيا، كيدور السيد. ما يمكنش داكشي ما عمري شفتو انايا، ما عمري شفت داكشي الا في التلفازه. طمعت صافي كنقول ما يمكنش انا غنضيع هاد الفرصة الذهبية. قال لي غنكتب لك الاملاك وغادي تكون انت هي اللي مولات كلشي. قال لي انا راه مزوج ومطلق وعندي ولادي كبار قدك ومراتي راه عايشه tranquille وانا بوحدي هكا. قال لي ما كرهتش انا نتزوج شي بنوته زوينة بحالك وهادي. قلت له واخا دابا رد عليك. مشيت للدار جاتني واحد الهستيريا، ما فهمت شنو غادي ندير، كنبغي عثمان وهذا في نفس الوقت عنده الفلوس وكذا. تشاورت مع صحاباتي، قالوا لي صحاباتي الحب مزيان ولكن راه ما كيدومش، شوفي مستقبلك، شوفي كذا. عثمان راه باقي ما تخرج ما والو، باقي ما دار حتى حاجة في حياته، شكون اللي قال لك غيتقبل، شكون اللي قال لك غيتخرج استاذ، انت ما تعمريش راسك بشي حاجة. مهم قالوا لي داكشي اللي انا باغا نسمعو. عثمان بقيت مرة كنقطع عليه، ما كنجاوبوش، ما كنجاوبش les messages، كنصيفط ليه غير OK. كنخلي ليه vu. كثرت بزاف، وليت كنحط شي تصاور في واتساب ديالي، مكياجات، شعورات، العرا. هو كيقول لي اش داكشي، كنقول له انا حره ماشي شغلك. وانا كنت ما كنقدرش نحط تصاوري عريانه، كان هو محيد لي هاد القضية. المهم عيقت، زدت فيه بزاف. كيقول لي راه ما عرفت مالك تبدلتي ليا. وبديت انا كنقلب العيب، كنخرج العيب من راسي، كنقول له صافي وعيقتي، مالك انت تحكم فيا، مالك هادي، انا طلعتي ليا في راسي، انا كذا. كل نهار كنجبد صداع معاه، كل نهار كنجبد صداع معاه، خصني نتخلص منه. مسكين ما دار ليا والو، ما عندي حتى شي حاجة اللي شي سبب. صافي واحد النهار نقول له عثمان راه انا هادشي، انا كبرت، انا كاع بديك الساعة باقا صغيرة، قلت له انا كبرت وخصني نتزوج وانا ما نقدرش نبقى نتسناك. من الاخر جيتو قال لي انا نعيط لك، عيط لي في التليفون، بقى كيهضر معايا، شوفي انت ياك كيكون عمر لك صحاباتك راسك، انت ماشي في طبيعتك، انت كدا راكي غتندمي، راه الحب شي حاجة كبيرة، انا عارف بلي الفلوس مهمة ولكن راه حتى انا غادي ندير الفلوس، كنواعدك هند عافاك ما بقاي معايا، هند ما تخلينيش في النص ديال الطريق، هند عافاك ديري عقلك، هند كدا هند كدا هند كدا. صافي السيد بدا بحال بدا تيبكي، بدا تيشهق، حس بالغدر. خليته حن عليا، حن قلبي شوية. عاوتاني كنعيط له مرة مرة وكنفكر داك الشرف اللي عنده الفلوس، الشرف تيتهلا فيا، داكشي اللي كيشري ليا اكثر من داكشي اللي شرى ليا عثمان في حياته كاملة. كنعيط له تيهضر معايا، هند عافاك، هند رجعي للطريق، هند ما تخلينيش هنايا، ما تخلينيش في هاد سميتو. قلت له عثمان ما عندي ما ندير لك، صافي هذا قرار، انا غنتزوج. وبدا تيبكي عليا وقال لي اخر كلمة، قال لي ما سمحش لك حتى لقدام سيدي ربي، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. 3 المرات دعا عليا، قال لي الله ياخذ فيك الحق. تخاصمت معاه، حزنت عليه واحد النهار ولا يومين، عماوني الفلوس والشرف تيخرجني، ما تيخليش، ما كيدير معايا كاع، ما كيخليني نفكر باقي في عثمان. حليت مع والدي الموضوع، قلت لهم راه غنتزوج، راه واحد السيد كبر مني. قنعتهم، الوالدين ديالي يعني محافظين وكذا، ما يسمعوا الفلوس حتى هما، وشافوا الفيلا وشافوا الطوموبيلات وشافوا الملاكات، صافي وافقوا. وافقت، جمعنا الفلوس، درت العرس قداشنا هو، صحاباتي كاع ما شي وحدين كاع ما جاو، صحابنا اللي كانوا كيعرفوني انا وعثمان ما جاوش، احتفلت غير انا، اللبسه الاولى الثانية الثالثة، درت احسن عرس، هازاني الضبابه، صافي مغيبه انايا ديك الساعات، كنقول صافي انا مسيت السما بيديا. تزوجت بهذاك الشارف، تزوجت به، مشيت عشت معاه في هذيك الفيلا في نفس المدينة، كانت هو الفيلا خارجه شوية. دوز ليا ال permis، شرا لي واحد الطوموبيل، ما دارهاش في سميتي، خلاها في سميتو. كانت عنده هاد القضية ما كيدير حتى حاجة في سميت شي واحد، كلشي في سميتو. بقيت كنخرج وندروج، ما كاين غير الحوايج والسفريات، ونفوح على هادي ونفوح على هادي، صحاباتي كنضل كنفوح عليهم، نشري ليهم les cadeaux. صافي ديك المشتاق الا ضاق، الجيعان الا ضاقت كي كيقولوا، عرفتي المشتاق الا فاق، هو حالتي. حيتاش كبرت في الفقر وليت بحال ما عرفت شنو شفت، كنشري نشري نشري غير داكشي الخوا الخاوي، غير الحوايج، الشراوط الشراوط الشراوط، الصبابط، شري لهادي، وكنشري لصحاباتي وكيستغلوني، شري كدا شري كدا شري كدا بزاف. كنت كنشري بزاف. جلست مع الشرف 6 سنين، كنقول انا بدا كيطلع ليا في راسي ما كاين لا حب لا والو، ما كنبغيهش، هو شارف، ما حتى في الفراش عندي معاه مشكل كبير في الفراش، وما كاينش واحد التفاهم في l'âge، ما كاينش واحد، ما تنبغيوش نفس الحاجة. صافي الفلوس شبعتهم، الخريج شبعتو، خصني داك الحب، خصني راجل بجنبي، خصني اللي مع من نضحك، مع من نهضر، شي واحد اللي نهضر معاه في نفس ال domaine ديالي، نفس قرايتي، نفس كذا. صافي بدا كيدخلني واحد الاكتئاب، بديت كنقول يا ربي فوقاش يموت باش نورث، يا ربي فوقاش يموت يا ربي. والمصيبة ما ولدت معاه حتى شي ولد، ما شريت لا ارض، ما شريت لا شي حاجة درتها في سميتي، ما درت لا ذهب، ما شريت، ما درت حتى شي محل ولا شي مشروع، والو. جاهله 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 جاهله، مسخوطه وحماره، وبقيت غاده حله عينيا وتنشري ونضيع. دازت هذيك 6 سنين، الشارف بدا كيطلع ليا في راسي، قلت نقول نفتح معاه الموضوع ديال الطلاق، لا ما غاديش يبغي يطلقني نهائيا، وانا ما نقدرش نطلقو، ما عندي حتى شي سبب. كنشوف التعييت وقلت غنكمل معاه، كملت معاه، ضربنا انا وياه 12 عام ديال الزواج، ضيعت فيها شبابي. 12 عام وانا مزوجه بواحد الشارف ما بيني وبينه حتى حاجة، حتى شي حب، حتى شي موده، فقط غير الماديات. كندخل للدار انا وياه، واحد ناعس في بيت، واحد في بيت، واحد كيتفرج في شي حاجه، كيتفرج هو في داكشي القديم وانا كنتفرج في شي حاجة جديده، كيقرا داكشي القديم وانا تنقرا شي حاجة جديده. كاين واحد la différence كبيره. صافي وليت كناخذ المضادات الاكتئاب، وليت غادية جاية عند ال psychiatre، ما عايشاش، واخا الفلوس صافي مشات السعاده. مورا 12 عام مات الله يرحمه. في هذا النهار مات، توفى. انا فرحت، قلت مزيان، غنورث الفيلا ديالي، كلشي ديالي، غنتزوج بشي شاب باقي صغير، غنمشي نقلب على عثمان. فاش مات، يلا كملت انا هذيك المدة ديالي فاش انا زعما رابطه حق الله، جاو ليا ولادو قالوا لي غادي تنوضي تقعدي بحال هكا، لالا غادي الفيلا ديال بانا، الفلوس ديال بانا، وحطي ديك الطوموبيل وحطي هادشي كامل، هزي sac ك وخرجي. وانا نلقى راسي بصح خصني نهز sac ي ونخرج. لقيت راسي ما درت والو. الشارف قبل ما يموت ما كتب لي حتى شي حاجه. هو كان كيقول لي غنكتب لك هادي وغندير لك هادي، وانا مكلخه وما عمري قلبت ولا عطيها غير الفوحان، وتنبان على عباد الله وكنبان على صحاباتي وعلى الناس وكنفرق في الفلوس. ما لقيت راسي ما كتب لي حتى حاجه، حتى داك الورث ديالي اللي غنورثو ولا ديك الثمن ديالي ولا شي حاجة اللي غنديها انا كارمله ديالو، خلوضوها هما، ما عرفت كي داروا، عندهم المعارف وكذا، وخلاوني ما ديت والو، لا حق لا باطل. حتى الفلوس باش نجري على راسي في المحكمة والمحامي وكذا ما عنديش، ما صورت والو. كبرت في العمر، عندي حاجة وحده هي ديك la licence في ال maths. رجعت في حالي، مشيت عند دارنا، كنسمع الهضرة بزاف، ما رضيتش، الدرب كلشي كيهضر عليا. نضت كنقلب على خدمه، كنقلب كنقلب كنقلب، بزز باش لقيت واحد الخدمة في واحد l'école privée، كنقري الدراري الصغار البراش، كيعطيني واحد 30 الف ريال، زادوها لي دابا 40 الف ريال في الشهر. كريت بوحدي، و40 الف ريال اش غتكري؟ اش غتاكلي؟ اش غتسكني؟ شرفت، كبرت في العمر، ما عندي حتى حاجه، مرضت في صحتي، مرضت في نفسيتي، مرضت في كل شيء، وكنحس براسي بحال كنخلص هذاك الغدر اللي غدرت هذاك السيد، وبحال ملي كان كيقول لي الله ياخذ فيك الحق، خدا فيا ربي الحق وصافي. قلبت عليه، بغيت نقلب عليه زعما على اساس انه راه باقي كيتسناني، وانا نمشي كنقلب كنقلب كنقلب، كنسول المعارف ديالنا، سولت الناس، ومشيت غير من بعيد وتلاقيت مع واحد السيدة كانت كتعرفنا. قلت لها عافاك راه كنقلب على عثمان، ها شنو ها شنو ها شنو. قالت لي ننصحك من بعيد، لا بغيتي تشوفي عثمان شوفيه من بعيد، ما تقربيش ليه، ما تدمريش ليه حياته. قالت لي عثمان راه ولا استاذ جامعي ودار مشروع وتزوج استاذه وعنده بنيته، راه لاباس عليه عادي tranquille. قالت لي راه فرحان وخدام بخير، قالت لي ولا زوين مزيان وكلشي. قالت لي نطلبك واحد الطلبه، ما تقربيش لداك السيد، ما تخربقيش ليه حياته، بعدي منه. قالت لي راه ملي تفارقتي معاه ومشيتي تزوجتي راه دازت عليه. قالت لي راه كان كيبكي بحال الحمق في la fac، وضيع شحال ديال القراية وضيع بزاف، وكلشي كان كيقول ليه انت مسحور. قالت لي راه ب66 كشيفه باش خرج من ديك الازمة اللي سببتي ليه، الله يعاونك. قالت لي سيري في حالك، ومشيت في حالي، وهذه هي قصتي.